السلام عليكم ورحمة الله. الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا اليوم بديت لكم الفيديو. المهم درت لكم واحد المقطع صغير كيف ما شفتوا معايا. عملت وجدت الغدا باش يطيب. الزوج ديالي راه في الدار، خليت معاه الولد. ايوا صافي، عندي الموعد مع مطرونه اللي هي الولادة بالعربيه. كنت مشيت السيمانة اللي فاتت، عطاتني موعد اخر اليوم عندي مع 11. دابا راها 11 قل 10 هيداك. ايوا المهم قلت غنصور معكم واحد ال vlog صغير. المهم من بعد ما نخرج من مطرونه غنشوف فين نمشي، ولكن ما غنتعطلش بزاف حيت عندي الغدا كيطيب. راكم شفتوا معايا صافي، عملت غير اللوبيا في الماء، ما درت ليها لا ملح لا والو. غنروح ان شاء الله ندي معايا المطيشه باش ندير ليها الشرموله ديالها، وها انتم معايا. ايوا انتم الحباب ديالي، شاركت معكم الطريق ديالي، تونسوني ونونسكم. كاين واحد المنظر من كيبان من ديك البلاصة من السبيطار، عرفتوا والله العظيم مزيون واحد المنظر، كيبانوا شي ديور، ما عرفت واش اوتيل ولا غير ديور وصافي. المهم دابا غنشارك معكم وتشوفوا. المهم خاصني نزرب باش ما نتعطلش، راه بقات ليا 10 دقائق. المهم ملي نوصل ونحل معكم الفيديو. شوفوا معايا هاد البلاصة كيزرعوا فيها مزيونه، كتعجبني هاد بحال هاد الشيء هذا، يعني يكون عندك في بلاصة فين تزرعي شي حاجة، تزرعي الكبال. انا اول حاجة كتجي لي في بالي ملي كنبغي نزرع شي حاجة هي الكبال. الكبال الحباب ديالي كيعجبوني وكنموت عليهم. وعندهم هنايا بحال بيوت صغار، هانتوما ما عرفتش ديالاش، واش كيخبيو فيهم شي حاجة ديالهم اولا الحوايج ديال الزراعة وداك الشيء. هانتوما داك ما عرفتو عساس ولا عنده حتى هو زرع تما شي حاجة. هانتوما اللي قلت لكم، شوفوا ما عرفتوا واش غيبان لكم ولا لا. انا ما كنبانش، ما كنشوفش مع الشمس، ما كنبانش. شوف ما عرفتوش اوتيل ولا غير ديور هيداك كاع بحال بحال، ما عرفتوش كيبان. كنتمنى يكون الفيديو واضح حيت الشمس ما كنشوفش مزيان وما عرفتش واش غيكون كيبان في الفيديو. صافي انا وصلت للسبيطار اولا centro de salud، حيت السبيطار بوحدو و centro de salud بوحدو، يعني كتمشيو بحال السبيطار الحومه كيف ما كنقولوا ليه حنايا. ايوا المهم ها انتم وصلت. كيعجبني داك المنظر والله العظيم اللي كنشوف فيه دوك الديور مزيون. ايوا المهم نمشيو نشوفوا واش غتقول لينا. ها انتم. ايوا المهم ملي نخرج غنرجع معكم ان شاء الله. ايوا ها انتم الحباب ديالي، رجعت معكم. تسنيت بزاف ولكن دغيا سالات معايا. المهم الحمد لله كنت مشيت دارت ليا شي تحاليل، قالت ليا كلشي مزيان الحمد لله. دابا عندي من بعد واحد 3 سنين واحدة اخرى كنت عملت، مشيت عندهم دابا شي عام. صافي شافوني، يعني من بعد ما كتولد المراة يعني كل مرة كيعطيوك واحد contrôle، زعما كيشوفوك. مشيت العام اللي فات وعطوني موعد عاوتاني على عام، دابا عطوني موعد على 3 سنين. ايوا صافي داكشي اللي كاين الحباب ديالي. هانتوما صراحة عجباتني هاد البلاصة، نجي نسكن فيها. ايوا المهم دابا عرفتو غنمشي. كاين هنايا واحد الحانوت ديال كاريفور، ماشي سوق كبير، يعني بحال واحد الحانوت ديالهم صغيره، اللي بغى شي حاجة من هنايا يعني يشريها من حداه، واللي كيبغي يشري شي حاجة يعني واحد compra كبيرة كيمشي كاريفور. كاين في centro comercial فيه، يعني المهم بعيد شوية من هنايا. دابا غنمشي غير على رجليا لديك الحانوت نشوف شنو خاصني وصافي. ها نتوما معايا الحباب ديالي. عرفتوا شحال مزيون الواحد ملي كيخرج هيدا في الصباح، واخا دابا راه ماشي الصباح، المهم فات شوية الحال، ولكن مزيون الجو بحال هيدا والله العظيم. كنبغي نخرج هيدا في الصباح ندير la marche وداك الشيء، ولكن كيعجبنا النعاس اختي. وعاوتاني راه مع العايل تفيقي فيق معاك. انا فقت اليوم مع 9 صافي خليته ناعس، على ما مشيت حطيت la charge في الكوزينة ورجعت للطواليت وانا كنسمعو فاق. ايوا صافي سبقت به، عطيت ليه الرضاعة ديالو، بدلت ليه، صافي خليته مع بابا، مشيت فطرت وجدت راسي وخرجت، خليته معاه في سميتو في البيت. ما بغيتش نطلع عليهم حيت غيبكي، مع غيشوفني بالحوايج ديال برا غيبغي حتى هو يخرج. دابا ولا كيعرف فوقاش ما سمع الباب كيبكي مسكين. ايوا حليت الباب غير بالعقل، سديتها بالعقل. حتى خرجت وعيطت للزوج ديالي قلت ليه انا راني خرجت، قال لي سمعتك، سمع الباب، يعني حليتها واخا حليتها بشوية ولكن راه كيتسمع. صراحة اليوم الجمعة كان خاصني نعمل الكسكس، تشهيت الكسكس البارح ولا مور البارح قلت للزوج ديالي دابا وليت كنتشهى بزاف الكسكس، كنبغي نديرو في نهار الجمعة. قلت ليه كنت باغا واحد الخنشه ديال 5 كيلو، يعني جيبها لي حماتي من المغرب. قلت ليه نسيت اصلا، واخا تفكرت ما نقدرش نقول ليها حيت جابت ليا بزاف د الحوايج، يعني تقول بزاف ما نقدرش نكثر عليها. 5 كيلو ديال الكسكس غتبقى ليا عامين. ايوا المهم الحباب ديالي اليوم دردشت معكم، زعما ونستوني في نفس الوقت وانتم كتشاهدوا الفيديو، يعني كتشوفوا معايا الاجواء وداك الشيء. والشميسه وانا عملت واحد الجاكيطه شوية غليظة، الصهد الحباب ديالي الصهد راه كنبان هنايا. انتم الجاكيطه محلولة ولكن الصهد مع راني زربانه، راني غادا بالزربه. كنتمنى يكون الفيديو واضح حيت ما عنديش كاميرا مزيونه للتصوير بحال هيدا، يعني نبقى نتمشى بالزربه. يعني كنشوف شي فيديوهات في اليوتيوب شي وحدين كيكونوا كيجريو والكاميرا كاع ما كتحرك ما والو، يعني ما كترجفش، يعني بحال اللي راكبين فوق البحر، بحال اللي راكبين في ال bateau، داكشي ثقيل. ايوا انا عندي التليفون على قد الحال، الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله ونديروا شي تليفون اللي ماشي شي تليفون غالي، ولكن المهم انا بغيت غير الكاميرا. انا في الاول ملي كنت غنشري هذا التليفون هذا اللي عندي، شريته واقيلا في 2019 ولا 2020، قلت للزوج ديالي التليفون المهم تكون الكاميرا ديالو مزيونه التصوير، عاد مازال ما كانش عندي اليوتيوب، حيت كتعجبني الكاميرا تكون صافية كتصور مزيان، ولكن اصلا شريناه غير من الانترنت، كانوا دايرين ليه واحد الثمن وعملوا ليه التخفيض ديال اورنج وقيله، التليفونات ديال اورنج ولا ما نعرف. ايوا صافي داكشي اللي كاين الحباب ديالي. هانتوما كنتمنى يكون الفيديو واضح، مع راني قلت لكم كنتمشى بالزربه، والله يا ربي يدي عيات. المهم. داك السوق ما والله ما عقلت منين جا. دابا الطريق ما كندوزوش من واحد الطريق، كندوزو من هاد الطريق من هاد الطريق. مع انا جديدة راه مازال ما عارفاش يعني شو كيغسلوا الطريق، كيغسلوا الطريق. مع جديدة هنايا ما كنخرجش بزاف، يعني ما غنقدرش نحفظ كل شيء، يعني كل شيء بقى لي في العقل. كنعرف يعني الطريق منين ندوز منين نرجع، ولكن فينا هي داك الحانوت ديالهم والله ما عقلت. المهم دابا نشوف. قالوا لي شدك تخرجي. المهم الا ما عقلتش منين جات غنعمل غير ندخل غير المابا ونشوف. اول مرة كنشوف ويسترن يونيون هنايا. هانتوما استسمح على الصداع. المهم دخلت المابا لقيت يعني خاصني نمشي ربع ساعة باش نوصل. هانتوما كتقول لي منين غدوزي، خليتها شاعله. لقيت خاصني نمشي ربع ساعة من هنايا وما عرفت وقيلا غندوز من هنا. بلاتي نرجع المابا احسن. هانتوما دخلت المابا لقيت غنتبع هاد الطريق كاملة، ندوز من حدا ديك العمارة. المهم ونهود من تما. دابا ديك يعني واحد الحاجة كنجيبها من كاريفور كنحتاجها، ما نقدرش نشريها من بلاصة اخرى حيت ما غتجيش معايا. وقلت غنمشي لتما حيت ما بقاش عندي بزاف، عندي في الدار ولكن غنحتاج بزاف. مع انا دابا خرجت قلت غنمشي نجيبها. الزوج ديالي ملي ما كانش خدام كنت زعما كنصيفطو هو كيجيب ليا، يعني ملي كنحتاج شي حاجة. صافي دابا غنمشي انا يا اختي. الا ما عولتش على راسي راه ما عمري غندير شي حاجة. دابا يعني الزوج ديالي دابا هو خدام، يعني بالسيف عليا خاصني ندير ديك الحاجة براسي، فهمتوني؟ من الطبيب للسوق، يعني بزاف د الحوايج. غنرجع للمابا، ما عرفتش الطريق اللي دزتها واش هي هذيك ولا لا، ونرجع معكم. ايوا المهم الحباب ديالي انا رجعت معكم، بقات لي 4 دقائق صافي. هي هذيك الطريق غنمشي طوالي طوالي. ايوا المهم كنقطع الفيديو حيت كيدوزو الناس غيقولوا راه كتصور فينا ولا شي حاجة. الله يا ربي، دابا غنمشي نيشان مع هاد الطريق وغنخرج على الله تخرج غير هذيك، زعما ما تخرجش شي حاجة اخرى. المهم انا درت الحانوت ديال كاريفور، عطاتني غنمشي لعندها ربع ساعة، دابا بقات لي 4 دقائق ونوصل. Gira ligeramente a la izquierda hacia Plaza Carballedo. شو هادشي راه كاع الالعاب ديال الحيوانات، هادو ديال المشاش، واه كاع هادشي ديال المشاش. كيتهلاو في الحيوانات ديالهم، وحنايا بنادم ما كيتهلاوش فيه. اي والله ديما خلق وخلاص، داكشي اللي كاين. هنايا كاينه ديك الحانوت ديال كاريفور، وقيلا كاين هنا حتى سميتو الكامبو، وقيلا غنمشي لعندهم. كان عندهم واحد الشكلاط بزاف، هادي ما جبتوش. ملي كيبغي يعني ولدي ملي كياكل كنعطي ليه هيدا من داك الشكلاط. ها انتم وصلت كاريفور اكسبريس، ها انتم. ايوا صافي ما بقيتش جبتها ليها. انتم الكامبو فين جا؟ ايوا صافي دابا ولا. وهنايا كنت كنقول لكم خديت المطيشه من هنايا بلا ما نشريها، يعني نمشي لشي حانوت نشريها من شي حانوت صافي. وهنايا دزت ناخذ فلان، وكانت تما عندهم الموسيقى وداكشي علاش راني كنسجل لكم فوق الفيديو ملي دخلت هنايا الكاريفور. هاد الفلان هذا مهم، مور هاد الفيديو هذا غنقول لكم شنو كاين. هانتوما خرجت من كاريفور اكسبريس. انا كنقول لها tienda de كاريفور، ساعة هي مكتوب فيها كاريفور اكسبريس. ايوا صافي جبت داكشي اللي خاصني وداكشي اللي ما خاصنيش. المهم راكم شفتوا معايا، وداكشي اللي ما خاصنيش صراحة غير داك فلان وصافي. عرفتوا راه ملي جيت كليتو واحد جوج المرات. شوفوا من 2019 جيت، كنت باغا نشري واحد المرة من واحد، المهم اليميركا سميتو. بان لهم واقيلا شي واحد ومشاو عنده كيجريو. اوا قلت لكم، شفت هذاك فلان في اليميركا لقيت فيه دايرين فيه جيلاتين. ايوا صافي الحبيبة ديالي قلت بلا ما نهزو. مش شحال الوقت فات عليه دابا، شي ما وصلاش عام. كان عند حماتي، المهم كليتو عند حماتي، وقيلا جابتو النوطه ديالي وقالت لي راه زعما كاينين شي بلايص اللي كيديروا فيه وكاين شي بلايص ما كيديروش فيه. ايوا صافي هاد مؤخرا شي شهر هادي ولا ما وصلش شهر، ملي كان كيقلب الزوج ديالي على خدمة جينا دزنا عليهم، لقيت داك فلان عندهم، قلبته ما لقيت فيه والو. ايوا جبتو كليت وحده في الطريق انا وولدي، تشهيتو. ايوا صافي هاد المرة عاوتاني قلت غنديه، يعني بنادم ماشي يعني ياكل حاجة مرة مرة، يعني ديما موجودة، ولكن بعدا يعني ماشي ديما ياكلها، ولكن بعدا مرة مرة بنادم يدير سميتو. غندوز واقيلا من لهيه، ماشي نجيب غير داك الشكلاط وصافي. منين ندوز؟ من هنا. كلشي كيشوف. كلشي شوفوا الخيرات، يا شوفوا الزلايف فيها 3 6 الاورو. دابا هادو واقيلا شوفوا الطباصل ديالهم، يا عجبني. دابا هادو راه ما كتشريوهش بحال هيدا، حيت سولنا فين كنا ساكنين قال لك هادو ملي كتبقى كتهز النقاط كيعطيوك النقاط. شو هنا قال لك كلشي بايورو، ملي غتجي تلقاي كلشي كتر وزايدين فيهم الماء. هادو صوبيطانتي صغارين شفتوا، هادو كاع بايورو، ولكن ما عرفتش ماشي مزيانين، الله اعلم. غنقلب على الشكلاط ديالي ونمشي بحالي. عندهم هاد البلاصة مزيونه ما فيهاش موسيقى. الله يصدقوا دايرين ليا ال copyright بحال هذاك كاريفور. ايوا صافي قلت لكم، ما عرفت شنو كنت كنقول. الله يا ربي هذوك الحوايج تعجبوني والله العظيم. لو كان غير زعما كيتباعوا بحال هيداك، قالوا لينا راه كيتباعوا زعما كتهزوهم بقل ثمن ملي كيكونوا عندكم النقاط. Pasa gracias. شوفوا البصله، ما عرفتش غنقلبها الا كان فيها شي حاجة زوينة، حيت انا خاصني بصله، عندي غير وحده في الدار. غنشوف الا كانت مزيونه غندي منها، يعني خاصني نقيسها نشوف لداخل واش رطبه ولا قاصحة ولا. المهم ايوا ها انتم الحباب ديالي، خرجت من الكامبو نمشي دابا للدار. شوفي الخيرات شحال cute. هاد البلاصة ما عمري شفتها، الا دزت من هنايا ما نعرف. حويجات ديال الدراري الصغار. شوفوا هاد ال poussette شحال مزيونه، يا سلام، عجبتني هاد البسكليت، شوف مزيونه. انا كنت كنقول للزوج ديالي يجيب البيسيكليت العايل، هو في الاخر مشى واحد النهار، مشى لكاريفور، كان خاصو les couches الولد، مشى لكاريفور يجيب ليه les couches، هو يطيح ليا على واحد الموتور. هو راه الموتور شوية زعما مازال ماشي يقدو. قلت ليه زعما اصلا الواحد كيسبق بالحاجة الصغيرة عاد الحاجة الكبيره. هو مشى جاب ليه الموتور وانا كنت باغا هاد البيسيكليت، حيت واحد النهار مشينا لل parking لقينا تما واحد الولد كيلعب في الموتور، هو كبير، غيكون عنده شي 5 سنين هيداك، وبقى كيشوف فيه العيل مسكين وشفني. قلت ليه شوف مسكين بغى زعما حتى هو يلعب. يعني راكم عارفين الدراري الصغار، حنا اللي كبار ملي كنشوفوا شي حاجة كتعجبنا وحساك عاد الدراري الصغار. صافي، هو مشى جاب ليه الموتور. قلت ليه علاش ما تشاورتيش معايا جبتي ليه الموتور؟ قالت لي انت اللي قلتي لي جيب ليه الموتور. قلت لك بيسيكليت ماشي موتور، الموتور مازال زعما الحال عليه حتى يكبر شويه. يعني في الاول جا عليه صعيب حيت شوية عريض واخا خفيف، يعني راكم عارفين الالعاب ديال الدراري الصغار ما تقيلش. صافي، دابا تولف معاه، ولكن لو كان جاب ليه بيسيكليت في الاول يكون حسن. ايوا معليش، المهم غنمشي نروح للدار ان شاء الله. شكون بحال ليا الحباب ديالي كيعجبو الاكسسوارات؟ ها انتم هاد الساحة هادي علاش ميسة فيها، ما شاء الله. ما كرهتش ندير واحد القهيوه في سميتو. ملي كنت كنمشي لخيخون كاينه تما واحد البلاصة كندير فيها القهوة مزيونه كتعجبني. بعد داك النهار قلت للزوج ديالي ملي تمشي للجزار غنمشي معاك. قال لي واش غنمشيو direct للجزار نسوقو ونروحو؟ قلت ليه لا، غنمشيو بكري ندير واحد القهوه، حيت توحشت ديك القهوه. قلت ليه نمشيو بكري ندير واحد القهوة نسوقو ونروحو. ايوا دابا هنايا صراحة مازال ما عمري درت شي قهوة هنايا، ما عرفتش شي بلاصة يعني تكون فيها شي قهوة مزيونه. يعني الواحد مرة مرة يدير شي قهوه، ملي غي يلقى شي بلاصة اللي كيديروا فيها القهوة مزيونه غي يعني يبقى يمشي تما، ماشي ديما ولكن مرة مرة. حنايا ماشي من داك النوع اللي كيمشي القهاوي بزاف. ايوا الحمد لله، يعني بنادم ملي كيتشهاها راكم عارفين. هنا واحد ال restaurant ديال المغرب، استغفر الله، صراحة انا بغيت نجربها نشوف شنو عندهم بسطيله وداك الشيء، ولكن كنفكر في نفس الوقت كنقول الا كانت عندهم شي بسطيله غتكون حلوة، وانا ما كتعجبنيش دابا الحلاوه، ما بقيتش يعني ما بقاتش كتعجبني الحلاوة بزاف، يعني كتغلبني. حتى من اتاي يمكن ملي بقيت كنقص الحلاوة من اتاي. سميتو القصبه، restaurant القصبه. ها نتوما يمكن هذه هي الدخلة ديالهم. شوفوا غير على الزليج اللي عندهم بحال المغرب، شفتوا؟ يمكن هذه هي ال restaurant. انتم restaurant القصبه. شو على الطبيسيل مزيون والله العظيم. هذه هي ال restaurant وما كتبانش عليها restaurant حيت في شكال. لا، ها هي الدخلة ديالها من هنا، هذه هي الدخلة. صراحة انا بغيت نمشي نجربها يا ممكن، ولكن يعني ما جاتش الفرصة عاوتاني، ماشي وقتها. ايوا المهم راكم عارفين. غير خرجت لهاد البلاصة كيجيني واحد الريح مزيون. شو هاد القنطرة هادي؟ وقيله كدوز من فوق طريق ديال ال train. داك النهار كنت كنقول للزوج ديالي راه كاينه واحد القنطرة هنايا واحدة اخرى، كيقول لي لا، حيت كاينه واحد القنطرة من هنايا بعيدة من ديك الجهة ما عرفت فين. كيقول لي راه كاينه غير واحد القنطرة وبعيدة، فهمتوني؟ وانا كنقول لها راه كاينه واحدة اخرى، هو كيقول لي لا ما كايناش. بلاتي نشوف واش كدوز فوق الطريق ديال ال train ولا لا. دابا غنوريها ليه. دابا هو كنقول ليه نتخاطروا، كنقول ليه نتخاطروا شحال تعطيني. انا كنقول ليه كاينه قنطرة واحدة اخرى، هو كيقول لي لا كنا فوق من واحد القنطرة. بعيدة من ديك البلاصه، بعيده. وكان كيوري ليا واحد القنطرة من تمايا، قال لي شفتي هذيك البيضة راه هذيك القنطرة ديال ال train واقيلا، ما عرفت شنو قال لي. دابا واقيلا هذا الطريق ديال ال train وهذيك القنطرة كتفوت من الفوق. شو ما عمرنا دزنا من هاد الطريق واقيلا، يمكن داكشي علاش. هانتوما كطلعوا من واحد الدروج من هنايا كتفوتوا من الفوق، ما عمري دزت من تما. هانتوما وكدوزوا من لهيه. المهم ايوا صافي، دابا غنمشي نروح. نعم سيدي. عرفتوا ملي دخلت لهاديك كاريفور كنت باغا زعما قلت غنخرج نشبر سميتو، نشبر الطوبيس، غندوز من هنا، كنت باغا نشبر الطوبيس. ايوا من بعد قلت علاش غنشبر الطوبيس وانايا ضاله نهار وما طال جالسة في الدار، ولا خرجت كندير الولد ال parquet، كندوز على ليدل ولا الا احتاجيت شي حاجة صافي كنروح. قلت علاش غنشبر سميتو، خلينا نديرو شوية ديال الرياضه. ايوا صافي، اللهم نتمشى نسخن عظيماتي ونطيحوا الكيلوات. تقولوا شحال فيا هاد الكيلوات؟ صراحة انا بغيت ننقص ولكن ماشي لواحد الدرجه، زعما راني صحيحه، راني غليظة زعما normal. شي وحدين كيقولوا لي لا ما غليظاش normal، علاش بغيتي تضعافي علاش؟ ولكن انايا ما عجبنيش راسي بحال هايدا، ما غليظاش ولكن عندي شي بلايص ما كنقدرش نلبس داكشي اللي بغيت. المهم فهمتوني. ايوا يا الحباب ديالي، ها انتم صراحة بغيت نشرب ما جبتش معايا الماء. شو الماء؟ صافي. صراحة تمشيت اليوم والله العظيم عجبني الحال. لو كان ديما يكونوا عندي هيدا مواعيد، حيت بلا مواعيد ما نقدرش نخرج. بلا مواعيد ما كنخرجش. لو كان ديما يكونوا عندي هيدا مواعيد ديال ال révision وداك الشيء. ايه المهم الله يبعد علينا السبيطارات والدوايات وداك الشيء، طقطق وداك الشيء. ولكن صراحة الا الواحد ما كانتش عنده شي حاجة يعني ضرورية ما غيخرجش، يعني ما الا ما خرجتيش بزز ما غتخرجيش بالخاطر. ايوا المهم ها انتما ساليتكم معايا اليوم. ها انتم الحباب ديالي، منين دزت، ملي مشيت من هنا، هودتني شام ديك الطريق، ملي رجعت من هنا من ديك الطريق، وهذاك هو الجزار قريب لينا، ولكن dommage ما عندوش يعني بالنسبة للحم، زعما اللحم والدجاج وداكشي كيجيني بحال اللي فيه شي ريحه ولا حتى التقطاع ديالو ما كيعجبنيش. المهم غندوز من هنا، قطع الطريق ما حدو نقدر نطلع نقطع. الا كان الفيديو يعني كيتحرك بزاف غير سمحوا لي. كنتمنى تكونوا فوجتوا معايا، قولوا لي واش فوجتوا معايا شي ولا والو. المهم ساليتكم معايا اليوم، وصراحة ما حسيتش زعما بالطريق، مرة كنجبد كنصور وكندوي معاكم بحال اللي معايا شي حد والله العظيم، ونستوني في نفس الوقت. شاركت معكم فين مشيت والشوارع وداك الشيء. ريحه القهوة يا سلام، ما كرهتش نمشي ندير واحد القهوة والله العظيم. انا ماشي من زعما من داك النوع اللي مبلي بالقهوة، ولكن كتعجبني هيدا مرة نشربها. ايوا قلت لكم كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. غنرجع للدار ان شاء الله نكمل زعما نشارك معكم كيفاش غنعمل اللوبيا ديالي، وها انتم معايا. ها انتم الحباب ديالي رجعت للدار. ها انتم جبت البصله ديالي وهنايا المهم داكشي اللي راني كنت شاركته معكم من الكامبو. جبت هادو الحمام كيمشيو على الباب هادو، وهاد الشكلاط هذا جربوه وردوا عليا الخبر، مزيون داير شي اورو 89. ايوا جبت لهاد المطيشه من كاريفور، وهادي عاوتاني من كاريفور. صافي وكل داكشي اللي جبت. ايوا هنايا نزلت من واحد الحانوت، من شحال وانا مشهيه هذا. في المغرب كيتباع الكاوكاو في السكر، هذا اللوز داير اورو. وهنا يا اختي اللوبيا ديالنا خاصني ندير ليها، ما عرفتش واش غتكون طايبه، خاصني ندير ليها الشرموله ديالها. شو الماء. ها انتم الحباب ديالي، طحنت هنايا واحد البصله مع الثومه غير في ال hachoir، وهنايا واحد المطيشه. صافي غنشحرهم مزيان وغنزيد عليهم ليقامه والملحه، من بعد غنضيفهم على اللوبيا. ها انتم عملت هنايا الملحة وشوية ديال الزنجبيل والكركم والتحميره. ها انتم دابا غنزيد عليهم شوية ديال الماء باش ما يتحرقوش. ها انتم الحباب ديالي، اللوبيه ديالي من بعد ما خلطت معها ديك الشرموله غنخليها تشرب غير شوية ديك سميتو ليقامه اللي درت في الشرموله وداك الشيء. صافي ونطفي عليها، اللوبيه ديالي راها طايبه. وها انتم الحباب ديالي، كنتمنى تكون عجبتكم اللوبيه ديالي والفيديو اللي عملت لكم اليوم. وتهلاو في ريوسكم، خليتكم في امان الله وحفظه. بسلام عليكم. بابا.